السلام عليكم الاخوان، ان شاء الله في الفيديو نوريكم الطريقة كيفاش تركبوا الخيط في الماكينة. اول حاجة كتشبر الخيط، كتفتلو على الشكل هذا بعد ما كتنزلو في الحامل ديال الخيط. بعد كتدخل الخيط في ال passe-fil الاول ديال الحامل ديال الخيط، من بعد كتجي ال passe-fil اللي كيكون فوق الماكينة، كدوزو على 3 تقابي او 2 تقابي على حسب ما بغيتي. من بعد كندوزو passe-fil الصغير اللي كيكون مسؤول على ال coupe-fil، يعني الخيط بقى طويل ولا قصير. بالنسبة للماكينه العادية ما كيكونش فيها هاد الميزان الخيط هذا، كيكون فيها passe-fil عادي. من بعد كندوزوه في ميزان الخيط الرئيسي كما كتجي، كندوزوه ومن بعد كنطلعوه نروسو ال contrôle، كنهبطو ال passe-fil التحتاني وكنطلعوه شوف من الزاوية الثانية على هاد الشكل هذا. من بعد كندوزوه في ال tendeur. ال tendeur هذا هو اللي مسؤول كيزيرنا الخيط. من بعد كندوزوه في passe-fil ات اللي باقيين هنا، وكنركبوه في passe-fil الصغير ديال الابره. من بعد كنركبو الخيط ديالنا في الابره. هذه هي الطريقة ديال التركيب الخيط.